عبد عياد محمد هاوي في جمع النقود والطوابع، وعندي أكثر من 17,000 نقدة عالمية، وعندي 17,000 timbre. هذه الموهبة جاتني من عند عمي زايد 1901، زايد 1901. كانوا عنده، parce que هما كي كانوا يروحوا لالمانيا يحاربوا كلش وكاع يلموا هذو الصوالح. كي دنكت انا هكا كانت عندي واحد 100، نخمم من قلت والله لا، بديت نقول للغاشي اللي عنده دراهم نقود قديمة ولا حاجة اعطوهم، يعني كنت نقول لهم باش نحكوا عينينا بهم، اما لا يعطوهم انا ديتهم. وكثر خير عمي، j'ai pris la relève من عند عمي. ال timbre انايا كنت يجونا البراوات من هاك وهاك، ومن بعد ضربت فكرة في راسي، بديت نجمع نجمع نجمع، منين ولات عندي قاوي ما صرتش كيف ندير لهم. مشيت هكا من جيت اوروبا، شت باللي طوابع كاع الناس يحبوهم، تميت في الطوابع. في الصح راه يزول الناس، نقول لك هم يحبوا المادة، يحبوا الدراهم. انا يكون دروك تقول لي نعطيك فيهم 10 ملاير ما نبيعلكش، ما نبيعلكش، ما نبيعلكش، نخليهم في الدار. اللي تنفعني اللي تحوس عليهم تسيبهم عندي. قلت لك انا je suis un homme pas comme les autres، كما يقول لك مانيش كما هذوك الناس، ولا انا ماشي راني نشكر في روحي ولا حاجة، أنا الناس هي اللي تشكرني. تاع الجزائر هذه الفرنسية تاع افريقيا، هذو هما اللي très demandés وحوسوا عليهم بزاف.